السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذكر لتذكر. لكن قبل أن نبدأ، إذا كنت أول مرة تشاهد هذه القناة أتمنى منك الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك ونشر الفيديو في كل مواقع التواصل الاجتماعي التي توجد بجوالك. في هذا الفيديو أيها الإخوة والأخوات سنتكلم عن الذكر. من ذكر الله عز وجل في ملأ ذكره الله عز وجل في ملأ خير منهم كما جاء في الحديث. يذكر ابن آدم باسمه في الملأ الأعلى. ما هو الملأ الأعلى؟ ملأ الملائكة. ومن الذي يذكره؟ من الذي يذكرك يا من ذكرت الله عز وجل؟ إنه رب الأرض والسماوات، إنه رب العالمين وإله الأولين والآخرين سبحانه وتعالى، الذي بيده النفع والضر وله مقاليد الأمور كلها سبحانه وتعالى. إذا ذكرته فإنه يذكرك في الملأ الأعلى. يقول رب العزة سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حين يذكرني. إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ هم خير منهم. هذا الحديث أيها الإخوة والأخوات رواه الإمام البخاري والإمام مسلم رحمهم الله تعالى. قال الربيع ابن أنس رحمه الله: إن الله ذاكر من ذكره، إن الله ذاكر من ذكره وزائد من شكره ومعذب من كفره. قال ابن رجب رحمه الله: قال الله تعالى: فاذكروني أذكركم. وذكر الله عز وجل لعبده، إن ذكر الله عز وجل لعبده هو ثناؤه عليه في الملأ الأعلى بين ملائكته ومباهاتهم به وتنويهه بذكره. رحم الله ابن رجب رحمة واسعة. وقد أوصى الإمام الألبيري ابنه، فكان مما قال في وصيته، هذه قصيدة معروفة، قصيدة الألبيري يوصي فيها ابنه، وقال: وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرت، أو لتذكر في السماء إذا ذكرت. إن ذكر الله تعالى أيها الإخوة والأخوات من أفضل الأعمال وأرفعها في الدرجات، وذكر الله عز وجل أفضل من إنفاق الذهب والفضة ومن إنفاق الأموال الطائلة. سئل النبي صلى الله عليه وسلم، أو سأل النبي صلى الله عليه وسلم يوما أصحابه، يعني الصحابة سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة أو إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. يعني ما هو هذا الأمر الذي هو أفضل من كل هذه الأمور؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذكر الله تعالى. رواه الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه وصححه الإمام الألباني رحم الله الجميع. قال الصحابي الجليل معاذ بن جبل رحمه الله: ما عمل امرؤ بعمل أنجى له من عذاب الله عز وجل من ذكر الله. يعني أفضل عمل تعمله ينجيك من عذاب الله عز وجل هو ذكر الله عز وجل. وبالمناسبة فقد تنافس أغنياء الصحابة وفقراؤهم على الذكر وتسابقوا فيه رضي الله عنهم. كانوا يسابقون في الخيرات، كانوا يتسابقون على فعل الخيرات. فقد أتى فقراء المسلمين إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، قد ذهب أهل الدثور بالدرجات، يعني ذهب أهل الأموال بالدرجات العلا والنعيم المقيم. قال: وما ذاك؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال: وما ذاك؟ قالوا: يا رسول الله، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق. يعني فقراء لا يجدون ما يتصدقون به،
ويعتقون، يعني يعتقون العبيد ويعتقون الإماء، ويعتقون ولا نعتق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، يعني أخبرهم بوصفة، قال: أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون من بعدكم، ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. فقالوا: بلى يا رسول الله، يعني فرحوا بهذه البشرى وبهذه الوصفة، فقالوا: بلى يا رسول الله. قال: تسبحون، سجلها عندك، قال: تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة. قال أبو صالح وهو أحد رواة هذا الحديث، قال: فرجع فقراء المهاجرين إلى النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى، فقالوا: سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله، هم كذلك بدأوا يسبحون ويحمدون ويكبرون دبر كل صلاة، يعني الآن أصبحوا سواسية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يعني عن الأموال، قال: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. هذا الحديث أيها الإخوة والأخوات رواه الإمام البخاري والإمام مسلم رحمهم الله تعالى. قال الإمام الجليل ابن دقيق العيد رحمه الله تعالى، قال: وقوله لا يكون أحد أفضل منكم يدل على ترجيح هذه الأذكار على فضيلة المال، يعني الأذكار أفضل من المال، وعلى أن تلك الفضيلة للأغنياء مشروطة بأن لا يفعلوا هذا الفعل الذي أمر به الفقراء. يعني الآن لما الأغنياء أصبحوا يفعلون مثل ما فعل الفقراء، فالآن أصبح الأغنياء أفضل من الفقراء من ناحية الصدقة بالأموال. فيا أخي الكريم، يا أختي الكريمة، دونك ودونك هذه العبادة التي لا تحتاج إلى جهد ولا إلى مكان معين ولا إلى زمان معين، بل تذكر الله عز وجل بلسانك وبقلبك حيثما كنت. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أيها الإخوة والأخوات يرغب أصحابه بالذكر، يرغبهم بالاستغفار، يرغبهم بالتسبيح، يرغبهم بالتهليل. فكان مما قاله عليه الصلاة والسلام، قال: لأن أقعد مع قوم يذكرون الله تعالى من صلاة الغداة حتى تطلع الشمس أحب إلي من أن أعتق 4 من ولد إسماعيل، ولأن أقعد مع قوم يذكرون الله عز وجل من صلاة العصر إلى أن تغرب الشمس أحب إلي من أن أعتق 4. يعني هذا إن دل على شيء فإنما يدل على عظمة وعلى فضل وعلى نجاعة الذكر، ذكر الله عز وجل. لكن أيها الإخوة والأخوات، ذكر الله عز وجل سهل، لكنه لا يوفق إليه إلا موفق. أن تجلس في مكان وتقول استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، والله أكبر، هذا أمر سهل. لكن تجد الإنسان يجلس الساعات الطوال ولا يذكر الله عز وجل ولو مرة واحدة. لماذا؟ لأنه لم يوفقه الله عز وجل لذلك. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من الموفقين لذكر الله عز وجل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.